أطلقوا! تابع روجو مطاردة الصاعقة بينما أمر توهو أن يغزو مدينة بود ويسيطر عليها. قام توهو بتحريض من سيمبي بهجوم مريع على بود وأطلق فيها يد القتل والتدمير، فمات سانغراكوساي ورماح والسيد سيموني. عزيزتي سيموني، كانت هذه زهرتك المفضلة. لقد علمتنا حب الناس والتسامح، لذا لن ننساك أبدا يا سيدة سيموني. أيها الأصدقاء، جميعنا حزينون، لكن البقاء هنا لن يفيدنا أبدا. لنغادر هذا المكان بسرعة. نعم، لنرحل قبل أن يصل الجنود. هيا. أرجوك هيا بنا. سيموني، الوداع. في هذه الأثناء كان روجو في سفينته البركان يواصل مطاردة هزيم الرعد ورجاله. هزيم الرعد، إلى متى يمكنك الهرب؟ لا يمكنه الاستمرار طويلا، ستنفد مؤونته قريبا، عندها سيضطر إلى العودة أو الاستسلام. سيدي، خبر عاجل. قل ماذا هنالك؟ سيدي، لقد أحرق القائد توهو مدينة بوت وقتل كل سكانها. ماذا تقول؟ يا إلهي، أمرته أن يتجنب قتل الأبرياء. هل لديك أخبار أخرى؟ نعم، ولكن... قل ما لديك، هيا. حاضر. زوجة الحاكم هزيم، السيدة سيموني، لقد قتلت في المعركة. السيدة سيموني؟ يا لهذا العار! لا أصدق أنني لن أراك بعد اليوم يا سيموني. لقد أثرت في كثيرا، لن أنساك أبدا. غادرت سفينة العدو مدينة بود. كما توقعت تماما. استعدوا. بعد 500 ميل ستدخل السفينة في مجال إطلاقنا. 300، 200، 100. هذا جيد. والآن انتظر أيها القائد، جاءتنا برقية عاجلة من الحاكم روجو. أوقف الإطلاق. ماذا تقصد بإيقاف الهجوم الآن يا سيدي؟ غوسيشو، هل تريد مني أن أتصرف كرجل خسيس؟ سيدي، المعارك لا تحتمل العواطف. هذه ليست عاطفة وليست ضعفا أيضا، هذا موقف إنساني، أتفهم ذلك؟ الحرب. اخرس! حاضر، المعذرة. صخر، حان دوري. إيسين، هل الآخرون بخير؟ للأسف
لا فائدة أبدا. الخسارة كبيرة، لن نستطيع أن ننساها بسهولة. صخر، لن أنسى سيموني ورماح وسانغرا كوساي. وأنا أيضا. منذ اليوم سأنضم إلى جيش هزيم الرعد. ماذا تقول؟ أنا لا أجيد القتال، ولكن لدي مهارات أخرى ربما ستكون مفيدة لهم. صخر، سأفعل كل ما في وسعي. إنها إشارة من الصاعقة، سننضم إليها بعد 4 ساعات. إيسين، قل لي، هل أخبرت هزيم بما حدث؟ لم أجرؤ. ألم تقل إن الجميع في السفينة؟ إذن هزيم الآن؟ أجل، لا يعلم شيئا. أنا سعيد برؤيتكم. أعزائي، أهلا بعودتكم. شاهين، أخي إيسين، وجهك مرهق جدا. يبدو أن الرحلة الطويلة قد أتعبتك. اذهب واسترح لتسترد نشاطك وقوتك. ما الأمر؟ أين سيموني والآخرون؟ أجيبوني، ماذا جرى لهم؟ قولوا. هزيم، خذ، إنها ذكرى من سيموني. ماتت. هزيم، آسف، لم أستطع أن أحميها كما وعدتك يا عزيزي. سيموني والآخرون، رماح وسانغرا كوساي، ماتوا جميعا. بذلتم جهدكم، شكرا لكم جميعا. شاهين، ارفع إلي تقريرا. حاضر. أيها الحاكم، بسكي. سيموني، كان يجب أن أكون معك.
كان يجب علي أن أحميك يا عزيزتي. للأسف للأسف. كيف حدث هذا يا أخي؟ لماذا خسرنا؟ قتلنا بشجاعة القائد رماح وسانغرا كوساي، لقد كانا بطلين لم يضعفا، ضحيا بحياتهما. لم يكن الأعداء أقوى منا ولا أكثر، ومع ذلك انتصروا. لماذا؟ هنالك شيء ما لا أستطيع فهمه. لقد مات رجالنا ميتة أبطال دفاعا عن وطنهم وكرامتهم. ليرحمهم الله. أما الخسارة فأنا مسؤول عنها. وضعت الخطط للكثير من المعارك وقدتها بحكمة ونجاح، وبذلك فرضت على الجميع احترام ذكائي ومهاراتي الحربية، حتى أصبحت محط ثقتهم وإعجابهم، حتى القائد نفسه. نعم، وهذا ملأني فخرا ويقينا بأنني مخطط حربي لا يخطئ أبدا. لكنني أخطأت يا إيسين. لا تلوم نفسك أرجوك يا أخي، فلست مذنبا. لا تدافع عني يا أخي، أعرف ذنبي. هناك بعض الأشياء لم أعرها اهتماما. تلك الأشعة الغريبة، من يطلقها؟ وما هو هدفه؟ ولمصلحة من؟ كيف لم أهتم بذلك؟ إنه خطأي. فهمت ما تفكر فيه. هناك عدو مجهول يعبث بنا، وقد هزمني وحدي. إنني مسؤول عن موت سيموني والآخرين. شاهين يبكي. هذه أول مرة يحدث ذلك. من أنت؟ مرحبا أيها الحاكم. لا تستغرب وجودي، فأنا منذ زمن طويل أرغب في أن أقابلك وجها لوجه. أنت جنبي؟ لا أصدق. جنبي قتل قبل وقت طويل. لست جنبي، بل شقيقه التوأم سيمبي. ماذا؟ بعد أن قتل جادر أخي عدت لأنتقم له وأحقق حلمه في السيطرة بالقوة على المجرة كلها. لا تدهش هكذا. لقد أخذت أشعل الحروب وأدمر الجيوش وأقتل الناس. يا إلهي، قاتل، يجب أن تموت. أتذكر ذلك اليوم؟ أنا دمرت القوة المساندة لجادر. أنت؟ لأي هدف دمرتها؟ وكيف فعلت ذلك؟ لأجعلك تنتصر. لا تخدعني. لماذا تريدني أن أنتصر؟ جادر كان قويا، وأنا لا أريد في المجرة أحدا أقوى مني، لذا أقضي على كل من يشتد عوده. ماذا؟ نعم، ولقد حاولت مرات كثيرة أن أدمر سفينتك. كان يكفيني أنك قضيت على جادر، فأردت أن أقتلك قبل أن تقوى أكثر، ولكنني لم أنجح. يا إلهي، لا أصدق. أدركت أن القضاء عليك صعب جدا، لذا قررت أن أحالفك. إنني أمتلك تقنيات حربية وأشعة ليزرية طيعة لم يسبق لأحد غيري أن استخدمها. إن لها مزايا كثيرة، حتى إنني أحيط جسدي بها فتزيدني قوة. ضع يدك في يدي ودعنا نقضي على روجو.
ونحكم المجرة معا. بل سأضع سيفي على عنقك. جبان! كنت أتوقع منك هذا الرفض العنيف، لكن من الأفضل لك أن تقبل عرضي وتحالفني، لأنك إن لم تفعل فسأقضي عليك عاجلا أم آجلا. أيها المغرور، لن تستطيع. بل سأقضي عليك بسهولة كما قضيت على سيموني. سيموني؟ أنت الذي قتلتها؟ لقد حالفت توهو، فأوعزت إليه أن يفعل ذلك من دون رحمة. سيمبي أيها المجرم، سوف تكون نهايتك على يدي. حسنا، حاول، لكنك لن تنجح في ذلك لأن الأشعة تحميني. احذر أيها الحاكم! ابتعدي! لن هذه أشعتك إذن؟ إنها ضربة بسيطة، أما عندما أطلقها بجميع قوتها فلن تستطيع الصمود. الوحيد الذي يحتملها هو الذي سيقضي علي. إذا أنت هذا الشخص. أحسنت يا هزيم! أخيرا فهم هزيم الرعد ما كان يحدث في الخفاء، وعرف الشرير الذي كان يذكي نار الحروب ويقتل الأبرياء، واستطاع أن يقتص لسيموني ولأصدقائه، وهكذا استعاد شيئا من قوته وروحه القتالية. أيها الرجال الأبطال، تقدموا! ترى هل استعاد هزيم الرعد قواه تماما؟ سنعود ثانية إلى ساحة المعركة، استعدوا! قضى هزيم الرعد على سيمبي لأنه لا يريد للشر والحقد أن يسيطر على العالم. القتال لم ينتهي بعد، هنالك معركة يجب أن يحسمها، وخصم قوي يقف في طريقه. يبدو أن الطريق إلى توحيد المجرة وتحقيق حلم سيموني وحلمه يحتاج إلى المزيد من المعارك ومزيد من التضحيات. القتال الأخير مع روجو أصبح وشيكا، والجميع ينتظر تلك اللحظة بقلق وخوف.